السيرة الذاتية السي في الأوسبيلدونغ كل واحد شنو يسماها. أما ممكن نجيو نحكيو على السيرة الذاتية الخاصة بالتدريب المهني. لازم تكون عندك سيرة ذاتية احترافية باش ديريكتومون تقنع الإنسان اللي تحب تقدم عنده ويكون متأكد انت هو المثالي للبوزيسيون اللي هو يحب يقدمها لك. عسلامة يا جماعة، معكم بسام غزواني في حلقة جديدة من حلقات أوسبيلدونغ. من الآخر ما تنساش إذا تحب تتبع الحلقات الكل وتوصلك لك انت نوتيفيكاسيون الأولاني تعمل سبسكرايب في الشانل. إذا عندك كيستيون يتعلق بحاجة خاصة في الحلقة هذه اكتب في الكومنتات، وإذا عندك كيستيون خاص تابع حاجة خارج على الحلقة هذه اكتب في الانبوكس نتاع الباج هذه. وما تنساش إذا تحب تتبعني على الانستغرام برفوا نعمل لايف هو الانستغرام لهنا. ملف السيرة الذاتية هو ملف يجمع بأتم معنى الكلمة خبراتك، قرايتك، هواياتك اللي انت تنجم تحكي عليهم طيلة حياتك، موجهين بالذات للخدمة اللي تحب تقدم لها انت. بمعنى اخر لازم تحاول تعمل خلاصة فيها انت شنو اكزاكتومون الحاجات السبيسيال فيك وشنو الحاجات اللي كونتهم كمهارات يخليوك ويخولوا لك انك تقدم للعمل ولا العرض اللي قدامك. في السيرة الذاتية ثم ديما زوز أنواع تراهم على الانترنت، نوع موجه خاصة إلى العمل اللي انت تحب تدخله، ونوع آخر يتسمى نوع السيرة الذاتية العمومية توجهها انت وتبعثها للناس الكل، لكافة الأعمال الكافة العروض وتحاول تلقى بها عرض. الفرق شنو؟ الفرق بين هذا الزوز انه الاولانيه تكون خاصه واحترافيه وتكون تاثر على الانسان اللي باش يخدمك بحكم انه باش يرى انك انت عندك حاجات ونقاط يهمه هو. الثانيه تكون عندها اكيد إفي اقل خاطرها عموميه وما تجلبش العرض اللي انت باش تقدم له. نحن هنا باش نشوفوا النوع الاولاني. النوع الثاني جينيرالمون اللي يحب يسال يتفضل في لي كومنتير نجم نجاوبك، مي نحاول ديما نبعد على الحاجات اللي معظم الناس تعملها والاخطاء اللي الناس تعملهم باش تخسر عروض هامه في حياتها. يا خويا قداش تطيح المورال. باش نجموا نتعرفوا على النوع الاولاني لازم نشوفوا حاجه ريال، نشوفوا حاجه كونكريت. دونك هيا بينا نشوفوا اكزامبل صغير، نشوفوا شنو متكون، نشوفوا الموديل ونحكيو شويه عليه هو اون ديتاي باش نكونوا عمليين وواقعيين. باش نشوفوا لهنا دوز اكزامبل نتاع السيره الذاتيه. نبداو مع الاكزامبل الاولاني. لهنا نلقاو ديما ثم بريزونطاسيون صغرونا عليك، بعد نلقاو المهارات في العمل، بعد نلقاو الدراسه نتاعك، زاد كان عملت دي فورماسيون ودي ستاج، ونلقاو زاد جزء مهم اللي هو المهارات نتاعك مع قداش وقت انت عملتهم. في مثال اخر نشوفوا لهنا انه يتبع نفس الطريقه ونفس الستيل. ديما عندك بريزونطاسيون، بعد جي الخبرات في العمل، بعد جي القراية، بعد جي دي فورماسيون، بعد يجيو لهنا حاجات تبعين المهارات نتاعك بالمستوى اللي وصلتوا فيهم، واخيرا تلقى هوايات تعملهم في وقت الفراغ نتاعك. مختلف الاقسام اللي شفناهم في السيره الذاتيه هما حاجات مهمه وإيسونسيال ولازم يكونوا موجودين في كل سيره ذاتيه. اهم نقطه بالنسبه لهنا حسب خبرتي انه ديما اول سيكسيون تكون حاجه اسمها الجمله المؤثره في حياتك والجمله اللي تخليك انت سبيسيال على اي كانديدا اخر. بمعنى اخر شنو الحاجه اللي تنجم تقولها عليك انت واللي عملتها في حياتك انت تفتخر بها وتخليها ديما قدام عينيك، وهذيك الحاجه اللي تميز فلان على فلان. معنى اخر شنو الجمله اللي باش يقراها اللي يخدمك يقول واو والله هذا يعمل برشا حاجات في حياته. من الحاجات اللي نجم تقولهم على سبيل المثال في المقدمة هذه والجملة الطيارة انك مثلا انسان قدر يتعلم لغتين في اقل من عامين. الجملة هذه مختصرة توري انك انت قادر تتعلم في ساعة، توري انك انت عندك مهارة متاع استماع ومشاركة وانك تدخل ديريكتومون في وسط المجموعات ما غير حشمة وقادر انك توصل صوتك بسرعة. نوع اخر من الجملة: ملي صغير كنت حامل الريسبونسابيليتي مع بابا وشاركت في اعمال التجارة ملي عمري 12 سنة. والجمل تختلف، الهدف متاعها كما قلت انك تجلب نظرة الإنسان اللي باش يخدمك على إنك إنسان فيك حاجة سبيسيال. بالنسبة للترتيب متاع القسم الثاني هو القسم اللي نقول عليه نحن الخبرات العملية. أهم حاجة بالنسبة للإنسان باش يخدمك هو المهارات والخبرة متاعك في مجال العمل. معنى آخر وين خدمت قبل، وين كانت خبرتك، وين كونت خبرتك، ومع شكون، ومع أنا شركة. معنى آخر وكي تكتب حاجة على الشركة لازم تكتب هي شنو عملت لتاش وشنو المكان او الشغل اللي تعرض عليك. معلومة مهمة: اذا عملت مرة تدريب ولا ستاج كومبلي، مش تقرأ وتعمل في ستاج،
حطوا في الخبرات متاع العمل، ما تحطوش انه تبع القرايه. علاش؟ خاطر الستاج ريالمون مالك الا انت تواكب في عمل، تحاول تتعلم، ماكش تقرا نصف دوام ولا نص نهار ومن بعد تمشي تقرا ومن بعد تمشي ترجع تخدم. بالنسبه للدراسه حاول تبدا ديريكتومون من اليونيفرسيتي، شنو قريت، قداش قريت من عام، وين وصلت. بيان سور هو احيانا يهمه انك انت عندك الباك، هذا في الكام تاع اوسبيتو، دونك لازم تقول الباك وتقول السنوات اللي قبله. اذا وصلت اكثر من الباك تذكر الباك وتذكر العامين اللي وصلتهم كان خرجت قبل ما تكمل الجامعه. بالنسبه لي هو بوسك وصلت الجامعه معناها عندك البكالوريا اللي هو لابيتوا، ودونك اكزاكتومون انت فوق المطلوب وفوق الشروط. واخيرا والحاجه اللي لازم ترد بالك منها، ما ثماش علاش السي في يكون اكثر من صفحه ونص. كثر المعلومات احيانا يخلي الانسان يفد وما يكملش يقرا السي في نتاعك. بالمختصر حاول تعمل اجزاء فيهم 3 ولا 4 حاجات يدلوا على قوتك انت. من الاجزاء المهمه في السيره الذاتيه هو انه يكون ثم تصويرتك، يكون ثم اسمك، يكون ثم عمرك، وين ساكن، الايميل نتاعك والتليفون نتاعك زاده. ايه بشويه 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 باش هو يسهل له ديريكتومون اذا عجبته في نفس الوقت يتصل بيك ويسالك اذا عنده سؤال، ولا يستدعيك اذا يحب ديريكتومون يعمل معك انترفيو. من الحاجات المهمه زاده انك تحط اللغات اللي تتكلمها وتذكر النيفو نتاع اللغه، انك تحط انك تتكلم فرنسي ولا عربي ما يكفيش. بالنسبه للالمانيه اذا العربيه نتاعك هي اللغه الام لازم تكتب اغابش متشبخاخه. بالنسبه للغات الاخرين لازم تحط اسم اللغه او العلم نتاع اللغه وتحط بجنبها النيفو اللي مقابلها في السيستم الاوروبي. دونك كيما الفرنسي انا هو الدال في اللي عندك، اذا الانجلي عندك تلك ولا تويك، اذا المون شنو النيفو اللي مقابلها B1 B2 C1 C2. ما تنساش زاده في السيكسيون تاع خبراتك تزيد سيكسيون اسمها لي فورماسيون. لي فورماسيون هذوما وين عملتهم بالنسبه لجماعه الطب. دونك اذا عملت فورماسيون نتاع اسعافات اوليه زيد الفورماسيون هذه والتدريب هذايا في البارتي اللي تابع الخبرات نتاع العمل. الجزء الاخير هو جزء الهوايات. الجزء هذايا تحط فيه شنو تعمل وقت يبدا عندك وقت فراغ، بالطبيعه تحط شنو تلعب، شنو تقرا. الجزء هذا مهم خاطر يبين اللي باش يخدمك اذا انت انسان تنخرطت في الحياه الاجتماعيه، عندك اوقات نتاع فراغ وتعرف فاش تستغلها ولا لا. وهذاك يوري الانسان اللي باش يخدمك قوه ومدى ادارتك للوقت. هكا وصلنا لاخر الحلقه يا جماعه. سينو من هنا الحلقه الجايه من حلقات الاوس بدون بالاخر نجم نقول لكم كان تشاو يا جماعه.